اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب أوه okay، اليوم راح نلعب Yo-Yo Busy World او ابصر ايش. كثير بعرف. اوه ايش هذا؟ انا ليش كبست هذا؟ ايش في؟ المهم خلينا نشوف. يلا كامل يلا. كل هاد يحمل، شايفين كله. ايش في هون؟ هذا المكان الجديد اللي بيحكوا عنه هاد. بس هون بدخل؟ لا. هون بقدر ادخل؟ لا. هون بقدر ادخل. أول مرة أعرف. يي ايش هاد؟ ايش هاد؟ oh sorry, excuse me, sorry، سامحينا. خليكي مكانك يا اختي please. okay خلاص غير مكانك. طب ايش هاد؟ Open close. Open close. ليش حزين يا اخي؟ لا excuse me يعني. اوه شو هدول؟ ارقصوا يلا. ايوه ايوه خليكوا ترقصوا. ايوه وانتي ارقصي. لا شو بتحكي لي؟ لا استغفر الله، ارقصي. ايوه ياي. Oh my god، لازم استنى. ايش هاد؟ إيه والله جد لازم استنى ل 21:05. لا شو 21:05؟ ما في 21:05. لا لازم استنى. Okay okay. Oh wait، بدل زي خد هاي هدية مقص مني لأي حدا في الكوكب. يا الله كل هاد مقص. وين راحت الهدية؟ شو سويتوا فيها؟ شو عم تعملوا؟ Okay بس هيك. الله حلو، ما بقدر ادخل هون اذا لا. Nice. يا لا لازم ترقص. خد هاد. ايوه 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 حركات. ايوه. إيه لا وين في حد هون؟ لا camera off. Excuse me excuse me، يعني انت off، انت ما بتقدر off. Okay خلاص. فلوس. لا مش فلوس، مش فلوس. كنت فلوس. طب في شي هون؟ لا okay في شي، كل شي فاضي. وين اروح؟ هذا بدل؟ لا guess you like. هاي هذا مفتوح. Okay مين جاهز يرقص؟ ليش انا مخبصة العالم؟ انا ايش سويت؟ انا شو عملت؟ شو عملت؟ ليش كل اشي نص مأخوذ؟ لا، excuse me، wait، وين بدي؟ هون. انا شو سويت؟ Excuse me، يعني انا ايش خبصت؟ هون فيش اشي مخبص. لا، كل شي منيح، صح؟ لا، منيح منيح، بس لا، بدي return، خلاص. لا، bye، بديش، بعدين لو سمحتي. كيف؟ Remind me later. ايوه، receipt لو سمحت. ايوه، receipt. بقدر اروح هون؟ لا، okay. في بيت صغير اول مرة اشوفه، ولا يكون هاد بيتنا؟ لا please، لا، الله يخليك، لا يكون بيتنا لو سمحتوا. لا والله بيتنا. لا لا، مع الله، الله معكم، الله معكم. لا please. Okay، طب وين وين بقدر اروح اخلي العالم ترقص؟ هاد مدرسة ولا بيت؟ لا، لازم ترقصوا. لا، لازم كل واحد لحال. اشوف، دقيقة دقيقة، انتي هاد، انتي هاد، لا، انتي هاد، انتي هاد، انتي شو؟ ايه، في بقدر يرقصوا؟ Sorry sorry، ليش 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 هيك خربان عندي؟ ليش ما بترقصي؟ خلص موتي، نعتبرك لعبة. خلاص نعتبرك لعبة، اعتبروها لعبة، ما بترقص. Okay خلاص. ايوه، ايوه، هون هون العالم كتير بدهم يرقصوا بشكل مش طبيعي. اها، ايوه، انتي منهم. ارقصي. مين هون في حد بده يرقص؟ ارقص، ارقصي، بس هيك. ايوه، انت بدك ترقص؟ لا، okay، يعني ما تقدروا ترقصوا؟ خلينا نعتبره لعبة، اللي ما برقص هنعتبره لعبة. ايوه، اوه لا، هاي قفزة بس، فكرت رقصها. طيب وانتي كمان ارقصي، وانتي ارقصي، وانت كمان. خلاص. ايه، لا لا، يا الله، لا، لازم اروح هون، لسه ضل الطابق الثالث. لا، ضل لسه الطابق الثالث بس، بس يعني شوي بس، الثالث بدنا نروح. إيه. اوه، في كنز. Okay، مش كنز، مش قبل فتح. خ خد ورقص. في حد هون؟ لا. اوه لازم ticket عشان يزبط، مش حلو. اضرب ارقصي. هذا ولد. اها okay خلاص. ايوه شو اسوي؟ ييه شوف الله، والله بقدر العب. شوف احب، يلا بسرعة، انتوا كتير بطيئين مش عدل. طيب هناخد هون نحط. ايوه يلا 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 يلا. يي خلاص بدي. Wow، وبس، ونشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.